فاصل، نروح بقى لبقية الكلمات اللي أنا محضرها لكم النهاردة. في كلمة كده بنقولها على الناس لما تكون كبيرة شوية في السن وكبيرة تقدمت في السن شوية، بيقولك ده إيه؟ ده راجل إيه؟ مكحكح. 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 جامد. دي كلمة أصلا مشتقة من كلمتين، ميح يعني فاضي، وكخ يعني وحش، بقى مكحكح. كلمة مكحكح يعني فاضي ووحش، من ميح وكخ. دي أصلها برضو مصري قديم أو فرعوني، بس طبعا إحنا حرفناها واتغيرت وبقينا نقولها مكحكح على الناس الكبيرة اللي في السن. جمعناها مع بعض. ده كلام كتير قوي صح. عايز أسألك سؤال يا بوس. واسأل يا شيف. كلمة أنا مستغربها. إيه يا شيف؟ بطح. مطوبة بطحني. دي بطح أصلها برضه فرعوني؟ بطح دي بنقولها لحد النهارده في بعض المناطق على الواحد اللي بيعور واحد في راسه، زي ما الشاب بيقول يقول لك ده بطحني، وبنسمعها في الأفلام والمسلسلات على فكرة. وهي مشتقة بقى من كلمة إيه؟ بتح. بطح. بتح. بتح. دي من المصري القديم، معناها نفس المعنى ضرب على الراس. ضرب على الراس. بتح. بتح. ده كلام كبير قوي جدا. أبوس. نروح لكلمة غريبة بقى جدا يا جماعة، وهي كلمة مو. لما يلهفك. مو لما يلهفك. لا، مو لما يلهفك. مش انت دي بنقولها في انهي حالة؟ ايوه صح المعنى كده. امي كده الله يرحمها بتقولها لي، ياك مو في بطنك. ياك مو لما يلهفك. لما كنت تعمل ايه؟ اي حاجة شقاوي، اي حاجة غلط. او انتش منها الكفته اللي هي بتاعت الرز وهي بتقليها، او تقعد تقاوح كتير فتقول لك مو لما يلهفك. اوح بالظبط. مو لما يا ماما، مو لما يلهفك. يلهفك او مو في بطنك كده. مو لما يلهفك دي بقى بيقولوا ان المو في اللغه الهيروغليفيه معناها الميه، فالناس بقت تقولها على سبيل الغضب، اللي هو يعني ايه؟ يعني روح يا رب الميه تبلعك ونخلص منك. ونخلص منك. لو مو لما يلهفك، امشي يعني من وشي، روح. فعلا، لحد دلوقتي خدي بالك. لحد دلوقتي بنقولها. طب كلمة خم نوم، عارف اصلها ايه؟ خم نوم كمان فرعوني اكيد نوم. طبعا. خم نوم. خم نوم اصلها فرعوني. تعرف معناها ايه؟ اشرحها لي. تعرف ولا ما تعرفش؟ لا ما بعرفش، انا بستوعب طيب منك. اسمع جوه. بقى اسمع بقى عشان تعرف. مستمع كل اذن صغيره. الخم في اللغه الهيروغليفيه، انا عايزه اتعلم اللغه الهيروغليفيه خلاص، واكتب اسمي واتكلم بعد كده معاك. لا من حقك ادب وعلم. بص انا هجيله بعد كده اهلا بالستات اكلمه هيروغليفي مش هيفهم حاجه مني. هنزله بالترجمه. الخم يعني الكسول او الكسل، وطبعا المصريين ربطوها بالشخص اللي بينام كتير عشان يعبروا عن مدى كسله. ماشي. خم خم نوم. بالظبط. خم اصلا هيروغليفيه معناها كسل. كسل. فنقول خم نوم يعني كسول، بينام كتير. نفس المعنى اللي احنا بنقوله لحد دلوقتي. في بقى كلمات لسه بنقولها لحد النهارده تخص الاكل للبيبيهات، زي مام. احنا مام. اول ما البيبي بيبدا يكبر ويبدا اول كلام بنعلمه له ايه؟ غير تاتا تاتا ونونو. نقول ايه؟ مام. مام. امبو. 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 دول اصلا فرعوني. يعني امبو مام. مام. مش مام بس، امبو كمان. مام جايه من كلمه ايه يا شيف؟ مومت، ومعناها كل. كل. مومت فعل في الهيروغليفي معناه كل. اما بقى كلمه امبو فجايه من امبمو. امبمو معناها اشرب. اشرب في اللغه الهيروغليفيه. ده احنا بقى جامدين قوي يا بوسي في الهيروغليفي كده. ايه ده العالي دي؟ اتعلمت اوريدي. شلت لك الويك اند كنت بذاكر. ده انت درست الحاج شامبليون، فكيته الرموز بقى احسن منه. امال ايه؟ احنا جامدين قوي والله. قوي. احنا الشقاوه فينا. وتاتا تاتا سومينا من ايام احمس ومينا. مش انت بس. الشقاوه فينا من ايام احمس ومينا. ابعتيها لابو الهول. هبعتها العفريت. بمناسبه العفريت، انا قريت قبل كده ان كلمه بعبع كلنا بنقول بعبع. بعبع حاجة بتخوف. بعبع. أصلها فرعوني. بعبع كمان. والغريبة بقى إنهم كانوا بيطلقوا الاسم ده على جني كانوا بيستخدموه في أعمال السحر، وكان اسمه بوبو دج. دج؟ بوبو دج. بوبو دج. بوبو دج. بس طبعا جت من بعبع بقى. بعبع. احنا بمرور الوقت حرفنا الاسم. جت من بخ اللي احنا بعبع. غير عشان نخد حد أصلا. لا بعبع. يعني اصلها بخ؟ لا بعبع. تعرفي يعني ايه بخ؟ ايوه بخ بيكابو.
عفريت ابوه دلوقتي يعني. لا يعني معناها عفريت باللغه الفرعونيه دلوقتي. بخ. بخ معناها عفريت. عفريت يعني بعبع. اه حلو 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 قوي. انا بستفيد منك يا بوسي والله. في بقى كمان كلمه بنقولها على طول اللي هي اما بتتعور بتقول البيبي دي ايه للبيبي. واو واو واو. الناس بتقولها لاولادها الصغيرين لما يتعوروا لسه ما اتكلموش. دي برده اصلها فرعونيه كانوا بيقولوها لما حد يعني يبقى بيتالم او بيتوجع. في كمان كلمه مهمه بنستخدمها كتير جدا احنا اليومين دول ومستمره معانا وكل الناس بتستخدمها، هي كلمه فشخره. فشخره. ايه الفشخره دي؟ ايه انت بتتفشخر على مين؟ آه. اصلها ايه بقى تخيل؟ ايه فاش فاش خارو. خارو ده لغه هيروغليفيه يعني فاش لوحدها وخارو لوحدها. خارو كان الفراعنه بيقولوها على الشخص اللي بيمشي يتفاخر بنفسه.